اش ديري؟ اش ديري؟ حط الموتور تاع مول السكاته. اش ديري؟ ماما جيت نحنتو في هاد فليو. لا لا. غندير واحد الكاس تاع لا. اتاي. اختي، الله واحد ما يطيح في الكرشه. لا لا، انا جاو عندي شي ناس مهمين. لا لا اختي. قلت لهم واش ندير لكم اتاي بالنعناع؟ قال لك فليو لا تاع اختي. الشرقاوده. لا وي، ولكن انا لا، جيت نحنتفو اليوم. واختي والله تقلعي منه شي عرس تلوحو، لا قلعتي شي عرس. نهز عهادو عهادو عهادو. لا لا لا. عهادو. انا غنجيب مقص. انا دوك بغيت نمشي باش نعاود ليه فين نغرسو، تيولي بزاف اختي. انا تنديرو عليكم نتوما لا ما خليتوش. ما نحنتف دابا حتى شويه. لا لا. إيه اختي، شحال وليتي قزازه. لا اختي، تقلبي على فليو. ما شاء الله، نشمو على ريحه فيه. تبارك الله تبارك الله تبارك الله. vas-y، شدير يا ماما تاني؟ هذاك ديالي، هذاك غنديه. وانا بغيت نضربو، ندير لي جافيل باش يرطاب. ناري اختي، تخصني شي ديال la gazinière ديالي عافاك، سنحوكها. براف اختي، انا حوايجكم ما نحكهم. ها القنتوره ديالي تتبنى. ما نحك. ها الدريات، راه القنتوره تتبنى. اش باعوا ليه الدار؟ باعوا لي الدار، حاطه قال لي انا تباع الدار وصافي. خوه ما عطي فيها حتى زفته، هو اللي نابط عليه. فيها حتى قال لي شتي. ولاني هو عاطي عن الباطل. مني بغيتي تتزوجي نبيع باباك الدار، وبغيتي نتحلف عليه، قال لي نحيد لك الدار. alors que ما عاطي فيها حتى ريال. ما عاطي فيها حتى بيني احمر. عرفتي باك ما دا لا حق باه لا حق امه لا اللي خدم بيها، حقها في الدلالة تتباع. الحاج خواف ما يقدش يهضر. نابط عليه. نابط عليه. علاش زعما نابط عليه؟ ميزيريا. مشى واحد الخطرة حتى جيت انا عندو، صاب راسو بغا يفرق عليه، ومشى للدار باش يدخل ليها، ودارت مرتو صبعانه فيه ودنيا وجمعات عليه عباد الله. هذا الراجل اللي كان تيكبر ليهم في مراودهم ودير ليهم الدار. بغاو يحطوا عليه باطل كحل. غيصيفطوه للحبس. حرش مرتو قال لها تيجي، قال لي تجمعي لباباه والطويل، ما باقيش يمشي لفرنسا، بغا يمشي يلاه رمية في الحبس. عصابها ناضت دارت صبعانه في ودنيا، تكون تصنت هنا ولا ولادها يكونوا سمعوا فيا. خطيرة يا اختي. عرف باش شحال باعوا ليه الدار، شحال باعوا ليه الدار بالحوانت. عارفين موالي البلاد راهم معايا، راهم معايا هنا. الدار بالحوانت بحالي ب3 المليون. ويلي. قيمة حتى نص شهر ديال الخدمة، عطاه مليون ونص. ودا هذاك مليون ونص، هذاك ما خدامش فيها، هذاك ما خدامش فيها. قال لي انا بغيت نبيع الدار. كرة باقا لي دابا، كرة وجات بلاصة واعرة. بغا يبيعها 3 المليون، بغا يخليك باك الحاج تنمشيو حتى للقوار، لو بغينا نديرو شي حاجة نمشيو نديروها. الديور اللي ضرب عليه السيمانة حتى دار ما بقات لي كلشي لقى حطوها لي. شرقاوي علاش ما تتبغاش؟ صابوني تنسحر، صابوني تنغدر. علاش دابا هادشي ما تيحملوكش؟ علاش؟ على الفلوس. سديتي عليهم الروبينيات. صافي ماشي سديت، ما تلاوش كفاونا حتى حنا، حتى حنا نتلحقوا الشهر عاد ديما عندك. كاين. انا نتوما كبرتو خاصكم فلوس. تنصيبهم تياكلوا احسن مني، تيضربوا المشوي. لا كانوا العراس يعطيو 4000 ريال تيمشيو ليهم، انا تنخاف من هذيك 4000، تنقعد شاده حاطه مراودي في داري ما تنقدش نعطيها. ما نكذبش، ويلي والله ما نكذبش. هما الزروره، هما ما خدامينش، ما عارفينش الفلوس منين جايين. عارفين عيدك تقول. اما انا خدمت في المشماش، اما انا خدمت في البورجو، اما انا خدمت في الوتيلات، اما انا ما خليت فاش خدمت. عارفه الفلوس منين جايين. وهما علاش بغاو يضربوا الحساب للدار ما يلوحاش 3 المليون يا ربي. ما قيمة حتى ساروت في البلاد تشري الساروت. باع الدار فيها الحوانت. لو كان نخلي لهم هاد الحاجة. مالو هو؟ مالو؟ ضحكه غادي يخليوه ضحكه. مالو هو يبيعها عاب منيول، مالو هو ضارب فيها وراه هادشي الكرسي. اللي قلت لك. باوي يبيعها هو عاب منيول. وراه هادشي اللي قلت لك. اللهم يبيعها يدي هذاك الشيء ولا يتقاولب ما يدي حتى حاجه. وداير كواغطو تحته. الله يا اختي. حادك في الكواغط يا اختي. الله يا اختي قول جامع حاضي. شي كواغط تاع 60 عام. والحاج حاضي مع تيحضي الحاج معايا انا، وانا ما تنضيعو. اللي باغية ليه الخير. ما تنخول ليه، ما تنخزن عليه حتى 4 دريال، وانا هو باقي لحد الساعة تيخزن عليا. لحد الساعة كو حنان تيتفارقوا خازنين عليا بجوج. ها. وانا بابا انا يا ضروري بنتي ندير ليه شوية وانا اللي خاطر. صبرت عليه حتى لحقوا ليه، ماشي هو وكاع اصلا كون جات ليه mais ماما ضروري كون ندير ليه جات ليه شوية قسما خاطرو. بالله، كون جات ليه قسما بالله، كون جات ليه ولادو ما يجوش لهنا لفرنسا، عاد يبقاو تما في التماره. انا اللي صبرت على ولادي تلحقتهم لكل شيء، وتتصيفط معايا تتوري ليا اش عطاتني، وكاع من التحت. غير شوية تا هو الفلوس لا تاع l'argent de poche. لا، هادوك لاش بغينا نديرو ليه la poche la poche la poche. تيبغي تا هو يمشي للقهوه. لا لا، ما كاينش قهوه، قهوة تيشربها معايا ما تكذبيش، تيمشي يشرب القهاوي. تيمشي مرة مره، ملي تمشي للحمام تيمشي يفطر في القهوه. لا كذبتي. لا هو اللي قالها لا لدا. عاد تيكذب عليك باش يشد الفلوس، يمشي يعطيهم لمن ما بغا، وقوم والف تيعطيه، هو عندو البلية سبحان الله، تيعطي الخوت بلي يخزنهم في مصارنو باش يلحقهم ليهم. انا ما نعطيش، ما بغيتش، انا ما بغيتش نعطي باش يسالوني شي حاجة. انا هما كون جي نتبعهم هما ما داروا لاباس يخلوني انا تنا. ما يربحوا ما يخليو اللي يربح. لا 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 لا. تتعرفوا البنات هذاك البشر اللي ما يربح ما يخلي اللي يربح. كون عاد دابا داو كاع داك الشيء وطفروه. ها؟ هاكا. دابا ماما هذوك اللي خونوا كاع حياتهم واش طفروه؟ عا قول لي. والله ما يربحوا ما يخليوكم تربحوا، surtout الحجاج هادشي اللي تنقول، عاد ما تبقاو تضربوا ولا تقولوا شي حاجة. تيضرقوا الشمس بالغربال. الحجاج تقاولبت قربتو. handicapés. قربتو في ديور سبيل الله، طلابه خلاوكم طلابه. انا نقول لكم بغيوني ولا ضربوني بالحجر. كاينه ليهم موت تما، هما باش يقاولبوا الحجاج، باش يتقاولبوا بالوالدين تقاولبوا. تيبغيو يرضيو والديهم. كانوا حتى les jeunes ماما تاع دابا اللي عندهم والديهم. عاطين عليهم ماتوا. بحال دابا ماما شي ام. voilà. تا كاين حتى دابا الدراري باقا ميماتهم صحاحات تيبغيو يترضاو معاهم، ولكن ما تنساوش حتى حنا المات راه تنخشيو الكلوشارات لتحت. ها نقولها لكم راه حنا ماشي زعما. دابا بحال هذوك المواوات اللي في المغرب وعندها واحد ولدها في اوروبا تتقول لي صيفط راه خويك مسكين بغا يتزوج، خويك مسكين بغا يطلق، خويك مسكين بغا يدير مشروع، غايدير وهذاك خويا ما بغا يدير وتا زفته، بغا غير يعيش الحياه. شري contrat. ها شري contrat لخويك، دير لخويك، وهذاك خويو بغا هو غير يعيش الحياه. شوف كاع الناس. هذاك خويو تيفطر بالكفته، وهذا مسكين تيضرب الكرفي راه تماره عايش في الميزيريا الكحله. شوف كاع الناس داو خوتهم وانت ما ديتيهمش. شوف الناس كاع داو خوالهم وعمامهم وانت ما ديتيهمش. اييه. إذن لا هذوك الموات اللي تيخرجوا على ولادهم، صيفط لخويك بغا يدير، صيفط لخويك دار، صيفط لخويك. جيتي تشري لختك عصير الصابون. شري نصيبها. اختك تزوجت شري لها عصير الصابون، اختك دارت، وهما تيفطروا بالكفته في المغرب، ياك ماما؟ والله. تيفطروا بالكفته والهبيله. وحنا نضربوا ال baguette ال parisienne كارمه محروقه، وهما تيضربوا لك الكفتة والهبيله مع الفطور. يلا عطي لخويك باش يدير مشروع، دير لخويك باش يدير مشروع. هما مع الصباح تيضربوا لك الكفتة والهبيله. حنا ما عرفنا الهبيله توراوها لينا. وحنا تنحرقوا في ال parisienne هنا، parisienne محروق. قرد قرد الخرشف قرد. اش ديري اش ديري؟ حط الموتور تاع مول السكاته. اش ديري ماما؟ جيت نحنتف هاد فليو. لا ما ندير واحد الكاس تاع لا اتاي. اختي، والله واحد ما يطيح في كرشه. لا انا جاو لا. عندي شي ناس مهمين. لا اختي. قلت لهم واش ندير لكم اتاي بالنعناع، قال لك فليو لا تاع اختي. الشرقاويه. لا وي، ولكن انا عاد لا جيت نحنتفو اليوم. واختي والله تقلعي منه شي عرس تلوحو، لا قلعتي شي عرس. نهز عهادو عهادو عهادو. لا. عهادو. انا غنجيب مقص. انا دوك بغيت نمشي باش نعاود ليه فين نغرسو، تيولي بزاف اختي. انا تنديرو عليكم نتوما لا ما خليتوش. ما نحنتف دابا حتى شويه. لا. إيه اختي، شحال وليتي قزازه. لا اختي، قلبي على فليو. ما شاء الله، نشمو على ريحه فيه. تبارك الله تبارك الله تبارك الله. vas-y. تيحني ليا وتيوجد ليا. ماما، شكون اللي تيخمل لك دارك؟ تمشي تصيبيها مخمله، تصيبي خبيزات تاع الزرع طايبين. لوسي. ها. لوسي، حيد. ايوا قولي لي، ديري عبيدك عبيدك. حيد ما. ديري لها، لوحي عبيدك الملحه، لوحي عبيدك، خلينا نتصنتو. يلا قول لي، شكون البنات اللي تتمشي للمغرب وتصيب عائلتها مخمله ليها الدار وقاضيه ليها وموجده ليها خبيزات تاع الزرع؟ نعطيهم الفلوس. ها يلا قولوا لي الدريات في المغرب، شكون اللي تتمشي وتصيب دارها مخمله وتصيب كل شيء على حقه وطريقه؟ يلا ماما، تشي تتصيبي هذاك الشيء تشي. لا، انا ما تنصيب حتى حاجه. يلا قولوا لي الدريات، شكون اللي تتمشي للمغرب وتصيب دارها مخمله وتصيب هذاك كل شيء هو هذاك؟ انا اختي ما تنصيب حتى حاجه يديها لي. ها. ما فينا بواز. العائله. ها. la famille. ما عندي انا اختي فاميله. la famille. انا حتى حد كان famille، انا الوالده ديالتي. ها. كانت انا الفاميله ديالتي، الوالده ديالتي ماتت ليا اميتي، ما بقى حتى واحد تيديرهاش. ماما، وري لهم الماسك اللي درتي اليوم، اش درتي فيه؟ تديري وعطيني شويه. بلا قوالب وبلا كذوب. لا، بلا قوالب، ما عارفين انا ما تنديرش القوالب. ما ديريش قوالب ها؟ لا والله ما نديرها مع شي واحد، انا عاد نعطيها لكم نيشان ديروا اختي. اش من بلاصه تتجبد هاد الوصفه؟ هنا تتجبد. شوف ماما راه ما دايراش ليها الفلتر. انا درتها الدريات. كاع لوجهي، انا درتها كاع لوجهي، ولكن هي بلا فلتر. ولكن هي تتقتل هادو هي. non، قالوا كاين فكرة. non، دابا رانا كندير نا كاين شويه تاع الضو هنا في ال live. الواحد. mais دابا ماما راه ما دايراش ليها الفلتر. هضري هضري، انا دايره فيديو ما فيش الفلتر، هضري. انا نقول لكم الصح، خاصها تحيد باش تشوفوا هاد البلاصه بلا راه ماشي تا الكريم اللي هو تاع البوتوكس، والله ما هو اللي حيد لي هذا، هذا اللي حيد لي هذا. ما اش درتي؟ قولي. حيدوا لي البيض الابيض والماء تاع الخيار، الكموش، البيض تاع الابيض. le blanc d'œuf و jus de concombre. والماء تاع الخيار. صافي، قلتها حتى بالفرنساويه. هادشي بلا راه كلمة. لا، باقي الفلتر. ربي، والله اختي انا ما تسمحوا لي، انا متفقه على شي فيلم. الدراس. ديال الدراس اختي، راه عطيتكم الثومه، ديروا الثومه، حكوا الثومه وديروا اللي فيها- تيضروها، اللي اللي تيصرحها اللي الدرسه. تيضروها الدراس، اللي عندها الخنز في الدراس، اللي عندها اللحم مبزل وعامر بالدم، اللي تتهضر وما تتحش براسها تتيولي الدم داير ليها خيوط في شواربها. يا اختي راه تيقلع القلب هذاك الشيء، راه تقوى مرض، الله يحسن العون، ولكن لا راه تيقلع القلب هذاك الشيء، تيولي الواحد بغا يتقيم من هذيك الهضره كاع. والله القسم الواحد بغا يرد البال راسو يكون شويه نقي. انا عطيتكم الوصفه تيحيد لكم الكموش، والله تيحيد لكم ان شاء الله هذا ديال هذا ما يبقاش. الابيض تاع الابيض تاع البيض. والماء ديال الخيار. والماء ديال الخيار، عصروه وديروه وتشوفوه. ولي ماما، الماسكات ماشي ديما، مره في السيمانه. مره في لا لا، هذا ستراسي. عنده ما يدير له هذا الابيض و Ouais, mais les masques, c'est pas bon tout le temps. ما تنديروش دايما دايما، انا خاطر خطرات ندير الماسكات ديالي تيحمقوا. المهم ديروهم على حسابية العين، على حسابية من تتكمشوهم تيولي كاع هادشي مشدود مكمش، ديروا اللحم هذا. تاع اللحم تاع الفم مزيان ليه هذا اللي قلتي. اللحم ديال الفم دكور، هذه كان ورا بنتي باش ما تحيش منها. عاد تكون هكا non، هكا باش تكون مسدوده. ماشي هذا ماما. نقص عليها، نقص عليها. درتي غير الصغيره. حبابي، الوصفه ديال الفم عطيتها لكم مجربه مجربه، ما كاينش، ما يبقاش الخنز في الفم. يا عباد الله الفم راه خايب، راه الفم الا كان عند الواحد خامس تردي عند رجليه حسن، تردي رجليك هكايا وتردي راسك هكايا باش ما تشميش ريحه الفم. انا بعدا تيضحكني، تنبغيش انا الفم الخامس، الله يتم مخويا انا البلاد قسما. مسكين تيشم هذاك الخنز ويصبر، ولكن شحال بغا يصبر الواحد ثاني. شوفوا كاينه هاد الوصفة فيها بيكربونات وفيها الثومه محكوكه تتولي بحال الزبدة، وفيها شوية تاع الفاخر مطحون بحال الفرص، وفيها شوية تاع الزعتر، وفيها الملحة وفيها القرنفل، وديروا هذاك معجون الاسنان وخلطوا هاد الخلطة، وما تكرهوش تزيدوا واحد النقيطات ديال الخل، زيدوا الخل. الفم الخارج، الفم بزل، الفم اللي تضحكي وتيخرج لك الدم، تتهضري ما عايقش براسك وانت خايط تيطلع لك ويهبط. حيت انا شايفه هادشي حشومه. كاينين شي عيالات باقا صغارات زوينات وفمهم زوين وباقا بغاو الحياة كاع، كل واحد عندها 40 عام هادي قاعدة تسيسح فمها بالدم. ولا لا لا لا، هادي ماشي خدمة. شكرا لينا. c'est pas normal. خبضي في المعجون الاسنان ما فيها باس، تزيدي الخل تيحيد. قلت لك ماشي normal، ماشي normal، ماشي normal. اش غتزيدي في القهوة ماما؟ اش درتي فيها؟ عاودي البنات قالوا لك عاودي اش درتي في القهوة؟ صيدت اختي سيدنا موسى قهوة معطره، اش درتي فيها؟ ورقة الغار يا اختي، وريقه سيدنا موسى، وريقه سيدنا موسى يا اختي. وشنو اخر؟ وريقه الغار يا اختي، 3 ديرهم في الدار، شعلوا 3، عمر الصداع ما ينوض في الدار. ما تنهضوا دابا على القهوة. ديروا شوية يا اختي تحت ريوسكم ورقة الغار ومن لا يعرفوها. اش درتي في هذيك القهوة؟ درت فيها اختي القرفه، ودرت فيها اختي سكينجبير، ودرت فيها البزار، ودرت فيها عصيد سيدنا موسى، وكون كان عندي حتى القرنفل نديرو، ما عنديش. واحد الريحة طالعه منها. البزار يا اختي، بالزر تقاف اللي يقدر يتفك وكاين تقاف اللي ما يتفكش. اللي عارفه الوالدة ديالتها كانت خايفة عليا ودايره ليا داكشي، والعيالات اللي دايرين لبناتهم خايفين منهم ودايرين ليهم التقاف يحاولوا يحيدوه، يحاولوا، وتا ما حيدوش خايفين على البنات تاعهم خاصهم يديروا لهم ال sécurité. اختي ال sécurité، ال sécurité دايرة لبنتك، علمها، قول لها بنتي الا مت ولا جاب الله عليا شي حاجة ها باش تفكي. واش يعرف الواحد؟ هذوك دابا اللي هذوك دابا اللي تيموتوا يخليو بنادم مثقف، c'est pas normal. لا اختي ما مزيانش، ماشي normal. لا ماشي normal. ترطيب الشعر، ترطيب الشعر. شوفي غير شوفوا المريقه كي دايرة يا اختي. حنا القشور ديال البنان ودير وخلطيهم مع الزبدة وديريهم تيولي شعرك تيبري. محروق اختي ما تحتاج. بحال شميت ريحه الحريق والله. رجعي القهوة ماما في بلاصتها. لا خليها تطيب. هادي بوماده، اين بوماده؟ شنو هي؟ غسله حمراء، الصداع ديال الودنين. طامين ديال الودنين ولا الماء تاع البحر ولا شي حاجة تاع العومان تاع الدراري، ديروها للدراري الصغار وديروها لكم نتوما. كيفاش يديروا ليها؟ عادي يشدوها يقطعوها على 2 ولا على 3، يحطوها في المقله ويديروا عليها. قالوا لك تقف على الاولاد، غادي كملي باش غير باش كملي البصله بعدا. صامت خليني يا اختي تقاف على الاولاد. لا على البنت، قالت هاد البنت اللي حيتاش قلتي ليها ديال على الاولاد. واختي الاولاد الا كانت مثقفة مو ولا مثقفة مرتو ولا مثقفة شي حد يشوف مع الناس تيعرفوا ولا داكشي. انا ما تندخلش. كملي تاع الودنين بعدا. انا ما بغاش تفهم لي هاد الثقافة هدايا، ما الناس يخافوا على ولادهم. هذاك الشيء ça existe pas. Si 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 كاين، si ça existe. كيفاش ما existe pas؟ على مالهم هما تينوضوا يهضروا. كمليها تاع الودنين كنتي يديروا البصله. حبابي هاد الوصفة تاع الودنين راه واخاك تكوني كبير صغير، كيما كنتي شد البصله وشد المقله يكون نقي، وقسمها على 3 المرات ونقص عليها بالمهل، وخليها ما ديري ليها لا زيت لا حتى حاجة، خليها تطلق الماء ديالها، خليها ترخى باش هذاك الماء تاع البصله ماشي تتحرق، اطلاق تبان لك محمرة من الفوق، عاد تبان لك محمرة، ومني تهزيها ديري ليها هوك تعصر ليها الماء وقطر في الودنين، قطر جوج قطرات في الودنين ديالك، وغادي تشوفي واش غادي يمشي الصداع ولا ما يمشيش. شنو هي؟ بصله حمراء، الصداع ديال الودنين. طامين ديال الودنين، ولا الماء تاع البحر، ولا شي حاجة تاع العومان تاع الدراري، ديروها للدراري الصغار وديروها لكم نتوما. كيفاش يديروا ليها؟ غادي يشدوها يقطعوها على جوج ولا على ثلاثة، يحطوها في المقله ويديروا عليها. قالوا لك تخاف على الاولاد، غادي كملي باش غير باش كملي البصله بعدا. صمت خليني يا اختي، تخاف على الاولاد. لا على البنت، قالت هاد البنت اللي حيتاش قلتي ليها ديال على الاولاد. اختي الاولاد الا كانت مثقفة مو ولا مثقفة مرتو ولا مثقفة شي حد يشوف مع الناس يعرفوا ولا داكشي. انا ما تندخلش. كملي تاع الودنين بعدا. انا ما بغاش تفهم لي هاد الثقافة هدايا، ما الناس يخافوا على الولاد. هذاك الشيء ça existe pas. Si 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 كاين. Si ça existe. كيفاش ما existe pas؟ على مالهم هما تينوضوا يهضروا. كمليها تاع الودنين، كنتي يديروا البصله. حبابي هاد الوصفة تاعت الودنين راه واخاك تكوني كبير صغير، كيما كنتي شد البصله وشد المقله يكون نقي، وقسمها على 3 المرات ونقص عليها بالمهل، وخليها ما ديري ليها لا زيت لا حتى حاجة، خليها تطلق الماء ديالها، خليها ترخى باش هذاك الماء تاع البصله ماشي تتحرق، اطلاق تبان لك محمرة من الفوق، عاد تبان لك محمرة، ومني تهزيها ديري ليها هوك تعصر ليها الماء وقطر في الودنين، قطر جوج قطرات في الودنين ديالك، وغادي تشوفي واش غادي يمشي الصداع ولا ما يمشيش. الدريات تيجيو من الخطة ويبقاو يتخيروا، واش مني تخيري تبقاي تخيري في الاول وفي الثاني وفي الثالث، تيولي خبارك تيعطيوها مع بعضياتهم. واش غادي تشوف لانك هو تقاف تيجي تقفتي راسك براسك. عرفتي شنو هذوك اللي زعما اللي تيفرضوا الرجالة؟ لا تقول لك خاصو يكون بالفيلا وبالكات كات. يلاه يدخل الواحد يبغي يخطب يشرب يقولوا ليه فاش خدام، واش عندك الطوموبيل؟ واش عندك واش نتوما ما مامنينش بلا الله؟ راه ملي تيزدي واحد جوج تيعطيهم رزقهم. Oui. امنوا بالله اختي، ما يبقاش الا ما عندوش الكات كات والخدمة وهذه ما يبغيوهمش. قدام توليو لاباس، غادي توليو لاباس ان شاء الله. راه لا بقيتي هاد الدريات، هادشي اللي تنقول لكم كاينه شي وحده شحال من وحده ردات عليا، راه كلشي ناصي بصح، ولكن اللي راه كاين شي دريات زادوا فيه، وكاينين شي دريات خاصهم. تقول لك حنا ما تنبغيوش الناس خصناش الناس الموسخين، ما بغاوش الناس الموسخين. الموسخين راه تيجيبوا الفلوس، الموسخين راه تيجريو على روسهم، الموسخ راه لا قال لك يكون عنده خدمة زوينة ويكون beau gosse. لا ملي تيدخل تتوما والفيلا، تتوما الناس اللي عندهم البنيات ملي يدخل عودوا تكونوا مامنين والله، ومامنين. واش حنا دابا واش مال تيبغيو هكاك تخرج رجليها الشواري، كاينين اللي شدوها هكاك دايرة. في اوروبا خاص الواحد يمشي غير بشوية مع ولادو، surtout البنات. صح، الا زيرتوهم بزاف راه غيهربوا. هذاك الشيء ما ولفتيش ليها من المرة الاولى. Pire que ça. هادو هادشي اللي ولا دابا. لا كانت تتصاحب لك مع الدراري لاباس، كيما كان بعدا البنية تاع الدراري شوية. Non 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 ولا مش شوف راه كاينين اللي كثر من هاد الدريه، كاينين اللي مبليات بليه اخرى. ربي يدير تاويل الخير، ربي يدير تاويل الخير. المصيبة هادي هاد الجيل تيخلع والله. ايوا قالوا لك ويلي ملي تصاحبات لك مع الدراري تبقى تتعيط تولي عامرة، راه خفتيها تولي كراجي. كيف غديري ليها؟ حاول مع بنتك بشوية، حاول مع بنتك. هذا راه مشكل. ما قالت لك حتى في المغرب مصيبة ولات مصيبة. مرحبا. شنو هو ماما؟ اي اللام. اللام يدير بها الحسوه، ما يطيبهاش معاه، تيطيب الحسوه ويهز المغرفه يدردر ويعطي القليبه تتجبر. وواحد 4 البيضات مسلوقات، وما ديريش حتى 15 يوم حتى توفي. الحاج شارف والعظام ديالو تكل، والله قسم ما دار شهر تهرس 4 الهرسات. ايلان الا ولا صحيح، عرفتي الطبيب تعجب فيه كي دار تصحى. اه oui. وبا كنديرو كاع ما ينوضش وبا تهرس. ماما حتى الماكلة كنت تديري الماكلة مزيانه. قالت لك واحد البنت ايلان وحبرشات. حبرشات زوين oui. ياك حبابي الدريه حتى هي قالت لكم حبرشات دردروا شوية هكا مزيان، حب الرجا هذاك تا هو وديروا. عرفتي التهراس ديو من عندي واحد الكلمة مفيدة، التهراس تيبغي الماكلة. Oui. ها الغلظه البنات اللي بغات تغلاض، تيبغي الطحين. ها الماكلة، ها اللي بغات تغلاض، ها الحاجة والقرفه وال pistache. زوين. مع راسكم ضربوا الصباح وفي الفطور وفي العشاء وفي الغداء. من ما زدتو ضربوا القمع. هذا ماما فيه على الحوايج الصحيين، على الواعرين. والله مشيتو الحاجة درتو الماسك تاع الوجه ولا باقا قاعدين يلا تجمعوا. لا قال لك، ولا قال لك حنا كي الفكرونات. لا اختي ما نبغيكمش انا تكونوا ليا فكرونات. الوصفة هي ملي تنشوفكم زوينات تنفرح والله القسم. متبعينك شي حاجات ما شاء الله شحال زوينات. لا تنبغيكم تكونوا زوينات ونقيات وعزازات عليا. عرفتي نوضوا ديروا الماسك. انا باقا مخليه الخيار والله ما حيدتو من تما، راه عاد غتعاودي ديري شي ماسك اخر. صافي درت واحد صافي. عطيها الحاج، الحاج فيه السكر. اش نعطيه هذا؟ الحاج خصو ياكل غير قياس، ما خصوش. حنا تنهضروا ليه على الحاج خصو تيدردك، وعلى انا خليت والله القسم لا تيدردك. راه شافوا دايرة لي كوكو تاع الخرشف. كيضرب اختي جوج كولومي طلعت الجامع ما شاء الله. قسم بالله. شوف انا نقول لك ما شاء الله، اللهم بارك. الله على كل واحد. خمسة وخمامس على بابا وتليس في الكمامس. يا اختي راسي القطبان تيبغي ايلان، تيبغي الحسبة، تيبغي البيض المسلوق. الحاج راه تيضرب نا قبل الاكل. الحاج راه تيضرب 6 البيضات مسلوقات. الا كذبت عليكم راه ربي كاين. واش كاين شي واحد يكتب لي في ال commentaire اللي تياكل 6 البيضات؟ ما شاء الله اللهم بارك. خمسة وخمامس تليس في الكمامس على بابا مسكين. ملاك الوصفة ديالها الحبيبة. قلت لك ماما خمسة وخمامس. والله الحبيبة ديالي تشوفوا با تليس في الكمامس ياك بحال هكا. ما عرفت تليس في الكمامس ولا ما خليتينيش نشنتف هذاك فليو ندير به واحد الدكة على حقه وطريقه. بغا ندوز نحنتفو نشنتفو، ما خليتينيش، ما خليتينيش نحنتفو. لا اختي ما تحنتفيش، خلي ديالك اليوم غتعاد نزرعو وعاد ينوض اختي مشاو فين معاه. اللوز وجنجلان قلت لك كملي خالتي الغرب. اللوز وجنجلان والزيت البلدي حطينا في القنط الاخر. كاينه الوصفة تاع الغرب. Tu les peignes parce que beaucoup ils la demandent. Je la mets en haut avec Shiba. Tu as compris? Ouais. Comme ça dès qu'il rentre il la trouve. Parce qu'en plus je suis خرجي من ال live. لا جاك ال live باسم اختي ما جاك ما دخلك لهنايا. خرجي. هذيك وجه القنفوده هذيك. والله عاف كاع الله. Attention لا جيناك باسين اختي dégagez الباب الحباب. او واه غادي نبلوك. Vas-y bloque bloque s'il te plaît. Moi je peux pas. هذيك القنفوده شكون؟ ما جات bloque la plein qui te dit bloque ماد je sais pas quoi là. هذاك وجه الحشور. امالك هذاك وجه القنفود. الغياطه اش بغيتي نتايا دابا؟ C'est quoi c'est؟ فرنسا والجوع بزاف عليك انا جات. سيري سيري فرنسا والجوع هي اللي فيك الجوع. لو كان ما فيك الجوع ما غادي تفكري في الجوع. شكون اللي قال لك الناس هادو اللي كاينين معانا جيعانين؟ غير انت اللي جيعانه. جايبين الشرقاويه تفضل عاد خبز. انا خدمتي عاد راه الجوع راه الكوكوط الشرقاويه على القوامل والخبز. اختي ما تحطات لك هذه في الارض. ما كاينش الجوع اختي. انا اختي راه خبازه وعجانه. هذيك القنفوده. انت الحشوره هذيك القنفوده. مالي اختي جيعانه جيت لعندك طلبتك. كنت نجيو لطبلتكم ناكلو هذيك القنفوده. مالك ربي يخليك حبيبتي. بومزوي يا اختي انا عطيتكم البومزوي وبومزوي. ديروا اختي الكمون الصويفي، ديروا الكمون الصويفي وكبوا عليه اختي الماء طايب. عا الكمون الصويفي، ولا بغيتو تزيدوا الكمون البلدي والكمون الصويفي والكروية وشوية الزعتر، هادو يا اختي ما تبقاش تحسي كاع بومزوي عندك تيدور. ما كاينش دير اختي عا الكمون الصويفي، دير شوية والقزبر الكارم، ديري يا اختي في الكاس، كب عليه الماء طايب يطلق هذاك الشيء اللي عطاه الله اختي يرضيه، وشرب اختي وتفكر الشرقاويه. انا اختي ما تنعطيكمش شي حاجة اللي تضركم. واه واسمع، عندك الحق الحبيبة ديالي، واه هادو غير كيعرفوكم عن قرب اللي كيعايروا. واه عارفين، ما كاع هادوك الناس اللي بعادين كلهم. والله اختي هادوك اللي تيعرفوني عن بعد الا تيحبوني تيعرف صافي. قسما بالله انا نقول لك على الدريات اللي عارفيني على بعد، وانا تنلحق كاع حتى القرابات تنلحق معاهم الخير. عين حسادات علاش الشرقاويه تشهر؟ علاش مرا تنطير من المقله؟ انا تنحترمكم كولادي كبناتي. قالت لك اميره غير خليهم يهضروا، غير يكونوا بحالك، مني يشرفوا ويبقاو بحالك بالزين، زين الحر، غير الغيرة كتهضرهم. صافي انا عارفاهم عين ما بغاوش، وراه اللي من عندي انا اكثر من اللي عند الناس الاخرين. راه هادوك اللي قراب ليا انا راه اكثر من اللي بعاد، هما اللي تيصيفطوا ليا المعيور. هادوك اللي قراب ليا، هادوك اللي خيري صرفتو فيهم، راه ماشي نتوما، راه حاشا لله، راه حاشا لله. وانا لا هضرت معاهم قبيلة وقلت ليهم راه ما ضحكتش عليكم، انا هي اللي عطلوا الزواج، راه ما ضحكتش عليكم زعما ولا تشفيت فيكم مني ما درتوش الولاد. لا انا راه باقا ما كملتش، راه باقا نعدي الولاد وعندي بنات الولاد وعندي بنات البنات وعندي، انا ما كملتش، باقا تريكتي كاينه. ساره الخل والبيكربونات شتي يا حبابي، باقا تريكتي كاينه. البنت اللي قالت لي بغيت نضعف، بغيت نضعف، انا حبابي ما نضحكش على واحد. اختي حيدي غير العشاء وشربي مع الصباح. راه هادوك اللي قراب ليا راه لاحقة ليهم الليل، شربي مع الصباح الحامل. كاينين شي بعاد صحاب القنوات، كاينين صحاب الارقام، ما بينهم وبين والو. الارقام تيلحقوا شحال تيتزاد من commentaire، شحال تيتزاد من abonnés في الساعة وفي النهار وفي الوقت. هادوك كاينين صحابي في الحرفة. انا راه ما حاضياكمش، انا راه ما حاضياكمش، ديروا اللي بغيتو. وكان هاد ليه الله يخرج لهاد الدنيا. ما جات سير شنو هو؟ دير راسك، سير شنو هو؟ حيد اختي، حيد هاد الحشوره، حيدها. وجا القنفوده عطا، كملي وغنحيدها. اختي غادي طيري من هادي حتى تدخلك لهنايا. انت ماشي لو كان كنتي شرقاويه ما غاديش تجيك الغيرة. الشرقاويات ما تيغيروش، تيعاندو ما تيغيروش. انتيا تيعاندو ما عندك شغل، كيف عندك تكوني شرقاويه؟ انتيا ما عندك شغل، انتيا تطاوطحي في اللايفات وتتجيبي الخبار برقاقه. الله يخلصك على تبرقيقك اختي، برقاقه اختي شمكيره. لا حصل الا انت لا منك واحد البرقاقه. قالوا لك انت نشربوا كمون صوفي، انت تشربوه على الريق. نسي الكاميرا و شربوها اختي على الريق. شنو هو؟ الكمون الصويفي. جاوبيني عافاك. oui انا نقول لك يا بنتي، قلتي راه نشربو حتى حامله. انت بغيتي تحترمي الحمل ديالك، oui راه نقدر نعطيه للطبيب براسو، ما عارفوش اش يقول لك. سول المجرب، تيقول لك سال المجرب ما تسولي الطبيب. انا راه الطبيب ما غاديش نعطي سميتو، الطبيب ديال العيالات مشيت ليه على هاد الوصفة تاع الشيبة اللي هي الاخرانية في حياتي وبريت. ما تكونوا ان شاء الله نتفاهموا مع الكوكوط. واه انا سيا فيا داك الطبيب ديال العيالات خصوصي، خاص بالعيالات. هذاك الطبيب اللي خصوصي سيا فيا كاع الدواء تاع ال pharmacien باش نبرا. تيعطيني هاد السيمانة دواء ويعطيني السيمانة الاخرى دواء، وما يقدرش يرجع عندو. وما يقضيش ليا يرجع عندو داعيه في ال contrôle الاخر. جا العدي تيدير ليا contrôle بالنظر وتيشوف، ما صابو عندي حتى حاجه، ما خليت ما درت. مشيت عندو قال لي قلت لك انا ما بانت ليا حتى حاجه، انا ما بانت ليا حتى حاجه. قلت لي راه تنتحرق، راه شاعله فيا العافيه، راه تنتحرق، راه ما عرفتش فيا cancer لا شنو هادشي اللي فيا، رانا تنتحرق. شوف اش كاين عندي، والله الا تنمشي لعند موالي ال cancer تنداوى عندهم، ما صابو عندي حتى حاجه. مشيت عند هنا للسبيطار الكبير، والله مني تنتحرق. مشات نوره كذبات عليهم، قالت لهم ها هي تيطرى ليها وتيطرى ليها، تجري بالدم باش يبقاو يقلبوا مزيان، باش يديروا واحد المجهود. قلبوا ما لقاو حتى حاجه. ايوا اش غادي ندير؟ انا مشيت قلت لكم حاضره، درنا واحد العشاء لواحد السيدة الله يرحمها، تفارضنا فيه الجيران، ومقرضت انا في وسط العيالات. جايني داك الحريق شعل فيا العافية. هضرت نقزات واحد الدريه قد بناتي، قالت لي الشرقاويه بغيت نقول لك واحد الكلمة. قالت لي مني شتك جبدوا لي دوك القويلبات، نتوما عارفين في المغرب ديال البرودة، نتوما عارفين تيديروا من الناس عشوائيا، هذوك عا حيدوهم. قالت لي سطيني بحرا، عطيتها الوصفة ديال الشيبة، كانت عندي عامين بقات عندي، وعطيتها لله في سبيل الله. دابا نوض ديرها، كون كانت عندي نمشي دابا نجيبها لك قبل ما نتعشى ونعطيها لك. وكتبوها مواليه الشيبة تتوما، راه الناس تيعارضوني، تتوما ديروا واحد ال commentaire، انا عطيتها لك مع في سبيل الله اختي.